هل تفكرون في دفع $299.99 لفاينل كات برو 10؟ قبل أن تذهبوا لشرائه، ماذا لو قلت لكم أن يمكنكم شراء ما يسمى بحزمة تعليم التي تحتوي على فاينل كات برو 10 و4 تطبيقات أخرى مفيدة بمقابل $199.99 فقط؟ في الواقع يجب أن تكونوا طلابا أو معلمين لتكونوا مؤهلين لشراء هذه الحزمة، ومع ذلك لم أكن مضطرا إلى أن أثبت أني ما زلت طالبا لشراء هذه الحزمة، فربما في نهاية هذا الفيديو ستعرفون ما يجب القيام به لتوفير بعض المال. مرحبا بكم في فيديو آخر، وفي هذه المرة سأريكم خطوة بخطوة كيفية شراء حزمة تعليم بدلا من شراء فاينل كات برو 10 وحده باستخدام تجربة الشراء الخاصة بي كمثال. قبل أن نبدأ، إذا كنتم ترغبون فقط في تجربة فاينل كات برو 10 شاهدوا الفيديو في مربع الوصف، فيه أشرح كيفية تنزيل النسخة التجريبية المجانية يمكنكم استخدامها لمدة 30 يوما، مما سيساعدكم في تحديد ما إذا كنتم بحاجة إلى هذا التطبيق. بقول ذلك لنبدأ. الآن بعد أن قررتم بدفع ثمن فاينل كات برو 10 هناك طريقتان لشرائه. الطريقة الأولى هي مجرد الذهاب إلى متجر التطبيقات وشراؤه بدفع $299.99، لكن هذا ليس هو هدف هذا الفيديو. نريد الطريقة الأخرى لتوفير بعض المال، والطريقة الأخرى هي شراء الحزمة التعليمية $199.99. الحزمة التعليمية هي مجموعة من 5 تطبيقات تحتوي على فاينل كات برو 10 وتطبيقات أخرى مفيدة في إنتاج الوسائط. نعم، مجموعة 5 تطبيقات $199.99 فقط، بالإضافة إلى بعض الضرائب. يبدو أن الأمر غير معقولا، لكن يمكنكم الوثوق بي عندما أقول لكم إنه حقيقي، لأن هذا هو ما اشتريته أنا بنفسي وهو قانوني. فقط تذكروا كما قلت سابقا، هذه الحزمة مخصصة للطلاب والمعلمين، لذلك إذا كنتم طلابا أو معلمين يمكنكم الاستفادة من هذه الحزمة بالتأكيد، وإذا لم تكونوا طلابا أو معلمين فلا يزال بإمكانكم شراؤه، ولكن فقط إذا لم تطلب منكم أبل إثبات أنكم طلاب أو معلمون بالفعل. إذا لنرى كيف اشتريت هذه الحزمة، ويمكنكم فعل نفس الشيء. للحصول على الحزمة التعليمية توجهوا إلى apple.com ثم انتقلوا إلى أقصى الأسفل. سترون قسم التعليم. إن لم تروا هذا القسم فجربوا تغيير بلد الموقع في أسفل اليمين. لقد اخترت كوريا الجنوبية عندما اشتريت هذه الحزمة، لكن لهذا المثال سأختار الولايات المتحدة. بمجرد أن تروا قسم التعليم انقروا على التسوق للكلية. بعد ذلك انتقلوا إلى الأسفل حتى ترون هذه التطبيقات ال5 وانقروا على شراء. هنا يمكنكم رؤية المزيد من التفاصيل حول التطبيقات المضمنة في هذه الحزمة. للمتابعة انقروا على إضافة إلى حقيبة. الآن تحققوا من الكمية وقوموا بتغييرها عند الحاجة بالنقر على هذا السهم. انقروا على أدخل الرمز البريدي واكتبوا رقما عشوائيا مكونا من 5 أرقام وانقروا على تطبيق. يمكن أن يكون الرمز البريدي عشوائيا لأن التطبيقات سيتم إرسالها إلى بريدكم الإلكتروني كرموز، وسنرى كيف يتم استخدامها بعد قليل. لاحظوا أن هناك ضريبة بقيمة $16، وبالتالي يكون المجموع $215.99.
وهو لا يزال أرخص من شراء هذه التطبيقات بشكل فردي. إذا كان لديكم الرمز الترويجي فيمكنكم إدخاله هنا. للمتابعة انقروا على دفع. الآن يمكنكم تسجيل الدخول باستخدام أبل آي دي أو متابعة كضيف. لمثال اليوم سأستمر كضيف، والخطوات التالية تشبه لاستخدام أبل آي دي. هنا فقط تأكدوا من تحديد اختيار الزر أود استلامه. الآن تأكدوا من اختيار يوم إلى 3 أيام عمل عبر البريد الإلكتروني، وانقروا على متابعة إلى عنوان الإرسال. هنا يمكنكم كتابة معلومات مزيفة، ولكن تأكدوا من أن عنوان البريد الإلكتروني الذي تكتبونه هنا هو العنوان الذي يمكنكم الوصول إليه، لأن سيتم إرسال التطبيقات كرموز إلى عنوان البريد الإلكتروني الذي تدخلونه هنا. دعوني أكرر هذا لأنه مهم جدا. يجب أن يكون عنوان البريد الإلكتروني الذي تدخلونه هنا هو العنوان الذي يمكنكم الوصول إليه، لأنه سيتم إرسال تطبيقات كرموز إلى عنوان البريد الإلكتروني الذي تدخلونه هنا. تذكروا أن هذا مهم للغاية، لأن إذا وضعتم عنوانا مزيفا فلن تحصلوا على التطبيقات التي دفعتم ثمنها. وإذا صادف أن يكون هذا العنوان الإلكتروني المزيف عنوانا إلكترونيا لشخص آخر، فسيحصل هذا الشخص على تطبيقات مجانية منكم. أنا أستخدم معلومات وهمية في هذا التوضيح، لكن عندما تشترون هذا لا تنسوا استخدام بريدكم الإلكتروني الحقيقي، أو قوموا بإنشاء واحد وتأكدوا أن يمكنكم الوصول إليه. وإذا استطعتم استخدموا معلومات حقيقية فقط من أجل التمكن من التتبع واتصال بأكثر سهولة في حالة حدوث مشكلة. حسنا، الآن بعد أن وضعتم عنوان البريد الإلكتروني الصحيح اضغطوا على متابعة للدفع. سيطلب منكم التأكيد على استخدام هذا العنوان إذا كانوا غير قادرين على التحقق من صحته. انقروا على استخدام العنوان الحالي واضغطوا على متابعة للدفع مرة ثانية. هنا يمكنكم رؤية ما ستدفعونه بالتفصيل، وهنا تختارون طريقتكم المفضلة للدفع وتملؤون المعلومات المطلوبة. بعد ذلك تضغطون على الزر الأزرق وسوف يتم الدفع. إذا كان الدفع ناجحا ستحصلون على رسالة تأكيد عبر البريد الإلكتروني مثل هذه، وبعد فترة ستحصلون على رسالة مشابهة تخبركم كيف سيتم تسليمها، وهو عن طريق البريد الإلكتروني. بعد ذلك عليكم الانتظار لمدة يوم أو 3 أيام عمل. في فترة الانتظار هذه قد ترسل لكم أبل رسالة إلكترونية للتحقق من أنكم طلاب أو معلمون بالفعل. بالنسبة لي لم أكن بحاجة لإثبات أني طالب، لقد حصلت على الرموز في 3 أيام، ولكن هذه حالاتي أنا فقط، فكونوا مستعدين لتقديم المزيد من المعلومات التي قد تكون مطلوبة إذا كنتم ستشترون هذه الحزمة. جربوا حظكم، لأن هذا السعر ليس شيئا تريدون إهماله. عندما ينتهي الانتظار ستتلقون رسالتين إلكترونيتين، واحدة تحتوي على كلمة المرور لفتح الملف PDF الذي يحتوي على رموز التطبيقات، وهذه التي تحتوي على الملف PDF. إذا لم تحصلوا على هاتين الرسالتين بعد 3 أيام فتحققوا من الرسائل غير المرغوبة فيها، قد تجدونها هناك حسب خدمة البريد الإلكتروني التي تستخدمونها. الآن لتثبيت التطبيقات
ستنتقلون أولا إلى الرسالة الإلكترونية التي تحتوي على كلمة المرور وتقومون بنسخها، ثم انتقلوا إلى الرسالة الإلكترونية الأخرى وافتحوا الملف PDF. سيطلب منكم كلمة المرور، فقوموا بإلصاق كلمة المرور التي نسختموها قبل قليل، ثم سترون الرمز لكل تطبيق. انسخوا رمز التطبيق الذي تريدون تثبيته، ثم افتحوا متجر التطبيقات وانتقلوا إلى أقصى الأسفل واضغطوا على السردات. بعد تسجيل الدخول قوموا بإلصاق الرمز واضغطوا على السردات. بالنسبة لفاينل كات برو 10 يقول لنا أن الرمز تم استعماله مسبقا، وذلك لأني استعملت هذا الرمز وقمت بتثبيت فاينل كات برو 10، وهذا يوضح لكم حقا سبب وجوب الحفاظ على رموزكم في مكان آمن، لأن استخدامها ممكن فقط لمرة واحدة. وعندما تستخدمون رمزا جديدا بعد الضغط على السردات سترون إشعارا عن نجاح هذه العملية، ويمكنكم التحقق من تنزيل التطبيق بالنقر على اسم الحساب في أسفل اليسار. يمكنكم تثبيت الباقي بنفس الطريقة، ولكن تذكروا أنه يمكنكم استخدام هذا الرمز فقط مرة واحدة. هذا يعني أن إذا استخدم شخص آخر هذا الرمز قبل أن تستخدموها، فهذا سيرتبط إلى الأبد بأبل ID لهذا الشخص، ولن تتمكنوا من تثبيت التطبيق بالرغم من أنكم الشخص الذي دفع ثمنه. فاحتفظوا بالرموز وكلمات المرور في مكان آمن. جميع التطبيقات هي إصدارات كاملة، ولن تحتاجوا إلى دفع أي شيء أكثر حتى بعد التخرج أو الانتهاء من التعليم. فهذا العرض هو أفضل ما يمكنكم الحصول عليه بسبب السعر، وكذلك لأن هذه الحزمة تحتوي على تطبيقات ستحتاجونها في المستقبل في إنشاء محتوى الوسائط. فهذه هي طريقة شراء حزمة تعليم وتوفير بعض المال. إذا كان عندكم أي سؤال فسيسعدني أن أجيب على تعليقاتكم. اتركوا لايك إذا أعجبكم هذا الفيديو، وشاركوه مع الأشخاص الذين بحاجة إلى معرفة هذه المعلومات. أشكركم على المشاهدة، ولا تنسوا الاشتراك للمزيد من الفيديوهات.